اليوم سجنت الشباب في لعبه ماينكرافت يا اخوان، وخليتهم بداخل اقفاص كبيره، بس حتى يطلعون من السجن لازم يتنافسون بيناتهم، وافضل بناء بيناتهم راح يطلع من السجن والثاني راح يتعاقب. okay يا اخوان، ويانا المساجين الاثنين اللي هم ايفر واتش بي. دقيقة دقيقة حبيبي، هنا انتم بسجن، ما حد يحكي بكيف، انا اخليكم تحجون وانا اسكتكم، زين لو لا؟ زين. عندك 10 دقائق بلشت تخلص بيها البناء الاول، راح يكون عندكم راوندين تبلشون بيه. ما عندي فكره، ما عندي فكره. مشكلتك حبيبي، مشكلتك. انا بعد 10 دقائق اللي يبني اشمره برا قبل. زين، نبني شيء له علاقة بالسجن لو عادي شيء؟ بكيفك حبيبي، بكيفك، اي شيء تريد تبنيه. okay، هذا منو هذا؟ هذا ايفر. هذا تاج راسك. لك حرامي. ليش تفلش؟ قاعد كيفي حبيبي، انا الشرطه، تقدر تحكي وياي؟ ما تقدر. انا انت حرامي. اقدر. وهذا السجين الثاني اللي ويانا اللي هو اتش بي. هلا. هذا شنو هذا؟ سجين cute هذا يا ولد، خلنا شوية بي اكشن. تعال. okay. تعال يمي. لك اقول لك دقيقه، هذا السجين يقدر يطلع منه براحته، شو طاير. لا، وين؟ من قال لك اقدر اطلع؟ ما اقدر، طلعوني. الله. كان اكو جاهل يصيح هواي، يبكي هواي، ضربته شلاق. هذا الجال اللي تحكي عليه منو؟ اسمه سنو. ها؟ لا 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 لا، سنو. ها، يعني فوق ما بالسجن انه بتخبط علي وشنو هو؟ حبيبي، انا هنا شرطي وانت السجين، بكيفي شرط اسوي. اتوقع ايش ذا؟ يعني مبين باص. باص مال شنو؟ ها؟ باص مال شنو؟ باص مال نقل لاعبين. سجناء، سجناء. ها، اوه، ما عايش الدور، عايش الدور هو يا اخي. انا احط بها ربط هذاك يباني لك Among Us. شوف والله، شنو Among Us؟ اذا Among Us صدق حرقه. شلون عرف Among Us؟ ابد ما مبين، ابد. صدق خمام ما مبين يا ولد. صدق Among Us ايفر؟ okay يا اخوان، من هالسايبر باقي بالسجن. ليش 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 ليش؟ انا راح اصدمك في الاخير، راح اصدمك. okay، عرفت الفكره، عرفت. راح يرسم لي Among Us ب skin مال واحد مسجون. والله فكرة هاي. والله بالغلط اشبي، والله بالغلط. فكرة حلوة. اشبي والله سويت بالغلط. سويت. اعطيته فكرة ثاني مال فكرة. اشبي، والله مو قصدي، يعني هو بس انت خلاص، بالعافية عليه، بالعافية عليه. انت مبدع، انت مبدع، ما يحتاج. بس خليه هو يبدع، خليه يبدع، ما اريد منه شيء. باقي لكم بالضبط 7 دقائق، يعني هاي شنو؟ إيه. شوية مستعجل. لا لا حبيبي، مو مستعجل، هذا الوقت هيك يقول. يلا دير بالك على نفسك. لا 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 لا، يحترق هذا، يتوج كله توج. ايه، هذا كل الموجود وجت حبيبي، وجت يا هذا ولد. الموجود، هذا الموجود. ولد جاك، روح خب تعيش بس انا موجود. المشكلة ما يقدر يحرق يمي شيء. ليش؟ شنو ما اقدر احرق يمك شيء؟ قصدك فارغ؟ تعال تعال حبيبي، تعال check الباص مالتك من جو. اول وجهة سنو. لا والله مو لعب، والله سنو. حبيبي، هذا سنو والله عقاب مو من لعب. الشرطة. لا لا، سنو مو احترق البناء كله، والله مو لعب. هذا هذا الموجود سنو. حبيبي، حتى الله الله الله، لك شلون فوقه فوقه. لا سنو، لا لا لا، والله بالدفرة جبت سنو، والله مو لعب. حبيبي، هذا هذا الموجود، حتى مرة ثانية ما تندق بالشرطة. اقسم بالله واقلبها قلب، ارجع اطب بالسجن مرة ثانية بعد. شنو؟ اطب السجن اقوى من هذا، ارجع اطب له مرة ثانية، وجه عليكم والله. هسه انت تجر عدل لو لا؟ لا. انت تحت امر الشرطة لو لا؟ اي. انت هسه حاليا سويت تعدي على لا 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 لا، انت ما روح روح، لو فارغ بس يمي. الله ايفر، والله شو بناك صار حلو. حبيبي. والله الله يعوضك يعني ان شاء عجبني الله. صراحة. والله غالي. خل ان شاء الله يوم اساعد زواجك. خل اساعد هذا السجين خطيه، حتى شوية نطلع من السجن. لا لا، منو قال لك انت تسوي غلط؟ تساعد، اوف. باقي عندكم بالضبط 4 دقائق، يعني تقريبا خلص. اكل من الوقت، اكل يمكن والله دقيقة ما دقيقتين. كل جوعان. شيء، والله كل شيء ضابط باقي. جوعان. ايفر. سنو سنو، تعال شوف المساجين. جاب مساجين جد، ماكو سجين يجيب مساجين، يعني عجيبة والله. okay، وينها؟ شوف شوف. الله. ينتقلون، ايه. لكم والله احرقكم، والله العظيم كان اليوم طالب. لا لا لا، هذول يحترقون خطيه، لا. ها؟ هو هم مسجون وهم تحرقه ترى خطيه. لك طب ساعدهم، حرقتهم. اوه ابو القير، والله بناءك اسطوري صراحه، عجبني والله كلش. الله يحفظك، غالي والله غالي. يعني صراحة كلش عجبني، عكس بعض ناس يعني. ايش قصدك؟ لا مو قصدي، لا والله مو قصدي شيء، ايش بيه يعني ذات مازح. لكن تخاف انت شنو مني؟ تقول؟ وقف وقف، انا الشرطة هنا، انت شنو تخوف؟ جبان. انا الشرطة هنا، شنو تخوفني؟ شرطي جبان. انت ايش عليه ما تحكي؟ على اتش بي، كان شرطي سابقا. لا لا تحرق، والله والله متوج. خليت وجه حبيبي. بس واحدة. ذبت جداحه، ذبت، ما شايف جداحه. هاي شنو هاي بار؟ هذا اتش بي، اتش بي، والله اتش بي، انت ما تفهمني، عرفونا عرفونا اتش بي. اي عبالي علي. لا يا معقول احنا لا صار ليش ما مستوى. في عندي سؤال. والله ايش بي صراحة ما اعرف هسه انا الملا فوز بس. فوز يلا. يعني. باقي عندكم دقيقتين ونص ونشوف شو اخوي، اكل، ليش تاكل من الوقت؟ والله ما دا اكل. باعوا يا اخوان، من برا تباعون عليهن، يعني مساجين مساجين، بس هنا شنو؟ هنا Among Us حقيقي مسجون يعني. والله. شلون الفكرة؟ اي والله ابداعي. ترى ما لها هني. يوم حلوه. بس HP ترى فكرته همات كلش ابداعي، يعني باص. مو بس مو مثل ابداعي. لا لا، مثل ابداعك. مو دلم. يعني اقدر اطلع بعد؟ لا حبيبي، شنو تقدر تطلع لك؟ ما بالش. باوع. باقا. إيش قلت لك؟ هايبر حبيبي، انت بابا. لا تتدخل، ما عليك. تمام. سنو سنو. باع بس باع بس باع. الله. شفت شلون؟ الله. شلون؟ شنو؟ ثبت لك مقولة عابركم مشي فيكم تركضون. زين، ليش ما يقص السجن وياك؟ ما درت. موبايل بالغلط. شنو الرسم مال HP؟ قال شنو هذه؟ بس لا لا لا، هايبر اذا تجي من برا تشوفه كلش حلو. قول ليش؟ عن نفسك ليش؟ باب ومدخول له، يعني اكو طريق على الباب ومن هناك داخل الباص، فيعني رايك والشنو لك؟ والاسطوره. الله يسلمك. الله عبالي ترى قبل. عرفانه HP من يوم يومين. الله يسلمك، عبالي علي. اوه، دق الوقت، خلاص وقف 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 وقف. وقفت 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 وقفت. وقف وقف، اقول لك وقف، راح. وقفت وقفت وقفت. النار وقفت. اشتغلت، النار اشتغلت. فبالبدايه الرسم مال ايفر ال Among Us الكبير السجين يقتل ال Among Us الصغير ويطلع من عنده هاي معقولة؟ اللي يلعبون Among Us يعرفوها، يعني ما يحتاج اشرحها. هاي العظمة العظمه. ايه، بس يعني كلش رسم حلو ابداعي. شكرا. يعني شكرا. للامانة اهنيه عليه. عندنا ايش بدي ايش بدي؟ ايش بي؟ نجي وين منا. وين؟ نجي منا، نسوي هيجي، نزل منا. تجي منا طريق ومن هنا السيارة، السيارة لا. شبيهة؟ طريق السيارة بيها بداخلها مساجين، لان هي اصلا سيارة مال مساجين يعني. مال نقل مال مساجين. حياتهم ذولي، والله احرقكم، والله لا لا. لا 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 لا، خطية خطية. احرقكم والله. ذول مؤبد عندهم مؤبد. اي خلاص، هاي okay يا بس اخوان. شنو؟ هسه راح نجي للتقييمات مال الرسمات، راح احكي رايي بكل حياديه، وعندنا احنا راوندين، يعني الخسران راح يقدر يعوض ال round اللي وراه. فاللي راح نعطيه بالبداية التقييم اللي هو ايفر، راح ياخذ تقييم 8.5 من 10 يا اخوان. ايش في عندنا يا اخوان؟ التقييم مالته راح يكون 8 من 10، يعني اللي اخذ تقييم وفاز بهاي الجولة هو let's go. ايفر خسران يا اخوان. لا لا، هذا نشاق، انت شوف الشاق حقني. ورسميا يا اخوان بلشت عندنا الجولة الثانية اللي هي راح تكون الفاصلة بين ايفر و HP، وهو منكم راح يطلع من السجن. يا الله يا الله يا الله. والله اللي يسوي غلطة حرقه حرق باع. لا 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 لا. باع باع. بس خلي اشرح لك اياها شرحا مفصلا، باع. ها ها. باع وراك، باع وراك. لا لا خلاص، هاي النار انا اخاف منها، ما عليه. okay HP، باع، هسه تشوف هاي البلوكة مالتك؟ ايه. قول جبتها هنا. ايه. اذا تسوي شيء عادي عادي، ما عندي مشكلة، ما اخاف من القانون. يقصد ما القانون يخاف يخاف منك. مني. يعني ما تخاف من عندي؟ لا لا، اخاف منك بس ما اطبق القانون انا قصدي. اي عافية عافية HP يعني. شو يسوي؟ يلا شو يسوي؟ ها؟ شو مو يسوي؟ هو يسوي القانون هنا، يسوي حبيبي، انا الشرطي هنا. اي انت شو تريد؟ لك شنو تقول لي؟ لا لا، بس لا تحرق لا تحرق، ما عندك حكي، ما تعرف تحكي. ما اعرف انا احكي، انا غير شرطه وأطبق وانت ايش القانون. تعرف انت؟ اعرف احرق. تيجاز تيجاز. اعرف احرق. بابا هذا يظل عربوني. من هو؟ HP والله يخافوني، اقول لك ما تروح علي شيء، بس انا موجود هناك تضبط علي. حبيبي هذا الموجود ما بس يعجبك؟ بس بس. اقدر اركز. عجبك؟ دقيقة دقيقة، هايبر شنو ما يعجبك؟ لا يعجبني، يعني احسك ما ضبطت زياده، انت سبع، احسك بس احسك خايف من HP. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الجولة يا اخوان. هاي لا لا كذب يا اخوان، انا ما اندفع. يا العرباين. من العرباين ولا؟ HP، انت ايش فيك؟ ما تقول لي ايش فيك؟ مو دا احسك تقصدني. وانا اتعلم من انا خلصت، يلا احد عنده مشكلة؟ خلص ايفر رسمي خلص. اي مو عندنا المتسابق الثاني ما خلص، ما يصير شيء. على نفسي. ارسم ارسم فد شغلات ثانية، ارسم شاشة، ارسم شيء. يعني ايش باقي عندك دقيقتين وما ادري راح تلحق لو لا، يعني لا اصلا يعني والله نتقارب. والله باقي دقيقة ايفر. ها، شو شفتني؟ شو شفتني؟ ايفر. بس طيب مجال طيب مجال طيب مجال، بس طيب مجال، شو شفتني؟ شو شفتني؟ ايفر. هاي نخلي هاي من عقوبة إلك خصم ها، ليش مو دابني دابني؟ خصم نقطة من عندك على هاي الحركة اللي سويتها. ليش دابني؟ قلنا ممنوع احد يطلع من المقر مالك. اوه. يلا. هسه راح ندخل مرحلة التقييم يا اخوان، واللي راح يكون اول واحد ويانا بالتقييم اللي هو ايفر. ايفر وين انت؟ هي جيت، بس تواصل، اصبر. ايفر وين انت؟ جي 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 جي. بسجني بسجني سنو. وين بسجني. بسجنك؟ وين؟ حلو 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 حلو. هاي شنو هاي شنو الفتحة؟ جسر؟ هاي منو؟ برد سجين سجين ابردي. وقف وقف وقف، الفتحة منو سواها؟ هذا السجين هو عبر من هوني. هو كان شفتين طلع من انت شفت بعينك. خصم كل واحد. فار فار فار. خصم كل واحد منكم عنده نقطة. يابا انا خلصت نقاطي، يصير طيني 10-0. okay، ايفر رسم ويانا Xbox، وال Xbox ويا joystick مالته. ممكن اشرح لك؟ هي اليد مال التحكم ولا. ممكن اشرح لك؟ اشرح. انا ليش رسمت Xbox مو Play ليش؟ Station؟ ليش؟ تدري بيك تحب ال PlayStation. اي صحيح، نعم. وانت قلت الفائز راح يطلع من هوني. زين. فرسمت Xbox لان حضطر اخذه. يعني على مودك. وصلت. وصلت. اي، وهاي هنا عندي يده مال Xbox، ال wire طبعا مشبوك فيه، هاي الدقمه مال تشغيل، هاياتها تشوفها؟ زين. دقمه تشغيل. هاي سجيني يقول لك جابه انه مو اساس ما يصير مدري شنو. يمكن خصم. مو اتش بي خسران. هذا الرسم شوف مال اتش بي راسم ماريو، طبعا ماريو كلكم. ماريو متعوب بالسجن. المتعوب، نعم، طالع وين؟ يشبه سي جي، اللي اذا تتذكرون سي جي اللي هو وينه؟ هذا. GTA. اي هذا لك. بس انا اقول لكم يا اخوان صراحه، ماريو مالته كلش متعوب، يعني متعوب فد مره. التقييم راح يكون يا اخوان 8.5. ظلم. ايفر و ظلم. 7 الاتش بي. فتحت لك هاي لك فتحت لك عينك. باب، يلا اطلع اطلع حبيبي، يلا. لك الله، ما طلع سجن، ما طلع سجن، برا برا، يلا في ملا في ملا. وهذا اشبي عقابا الك، اشبي عقابا الك. تونس تونس.